اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام وجوار من الشيطان ورضوان من الرحمن. يا الله يا الله يا الله، يا رزاق يا رزاق يا رزاق، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا غني يا رزاق يا رزاق يا رزاق يا رزاق، يا غني سبحان الله وبحمده، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله والله ربي لا أشرك به شيئا، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا الله يا الله يا الله، يا رب يا رب يا رب، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا غني يا رزاق يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لغفور شكور. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم ابسط علي من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم اختصني برحمتك وأغنني بفضلك عمن سواك يا ذا الفضل العظيم.
يا خير الرازقين يا رزاق يا ذا القوة المتين وارزقني من كل خير خزائنه بيدك واصرف عني كل شر خزائنه بيدك. اللهم ارزقني أجمل مما أتمني وأكثر مما أتوقع وأفضل مما أدعو. اللهم ارزقني رزقا حلالا واسعا مدرارا طيبا مباركا فيه بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين وسائر المسلمين. آمين يا رب العالمين. أستغفر الله لكل ذنب أذنبته، أستغفر الله لكل مؤمن أهنته، أستغفر الله لكل إنسان ظلمته، أستغفر الله لكل زور نطقته، أستغفر الله لكل باطل اتبعته، أستغفر الله لكل ضمير خالفته، أستغفر الله لكل يمين اتهمته، أستغفر الله لكل عهد خنته، أستغفر الله لكل صواب كتمته، أستغفر الله لكل عرض هتكته. اللهم أنت الحي القيوم العلي العظيم الخالق الرازق المحيي المميت البديء البديع، لك الجلال ولك الفضل ولك الحمد ولك المن ولك الجود ولك الكرم ولك الأمر ولك المجد ولك الشكر وحدك لا شريك لك، يا واحد يا أحد يا صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صل على محمد وآل محمد واغفر لي وارحمني واكفني ما أهمني واقض ديني ووسع علي في رزقي، فإنك في هذه الليلة كل أمر حكيم تفرق ومن تشاء من خلقك ترزق فارزقني وأنت خير الرازقين، فإنك قلت وأنت خير القائلين الناطقين. واسأل الله من فضله فمن فضلك أسأل، وإياك قصدت ولك رجوت فارحمني يا أرحم الراحمين. اللهم يا من ليس كمثله شيء، يا من بيده ملكوت كل شيء وبيده مقاليد كل شيء، يا من لا يضره شيء ولا ينفعه شيء ولا يغلبه شيء ولا يعزب عنه شيء ولا يؤوده شيء، يا من لا يستعين بشيء ولا يشغله شيء عن الشيء ولا يشبهه شيء ولا يعجزه شيء، يا من هو آخذ بناصية كل شيء وقائم على كل شيء، يا عليما يا خبيرا بكل شيء، يا سميعا لكل شيء، يا رقيبا يا شهيدا على كل شيء، يا قديرا على كل شيء. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه.
والاه عدد وملء وزنة كل شيء، صلاة وسلاما ليس كمثلهما شيء، واغفر لنا كل شيء ولا تسألنا بفضلك عن شيء، واصرفنا عن شر كل شيء. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك اللهم باسمك الأعظم الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت، أن تجعلني في هذه الدنيا من المقبولين، وإلى أعلى درجاتك من السابقين، واغفر لي ذنوبي وخطاياي وجميع المسلمين. اللهم اغفر لي وعافني واعف عني، وارزقني واجبرني واهدني إلى صراطك المستقيم، وارحمني يا أرحم الراحمين، برحمتك أستعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أستغفرك ربي عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وأدخلهم جناتك جنات النعيم، وأعزهم من عذابك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على أشرف الخلق سيد المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وعلى أهله وصحبه أجمعين.